مساء الخير. سامعين بحد اسمه كريم ومعاه حد اسمه باسل. أكيد سامعين فيهم كتير منيح. بس الليلة رح تشوفون كما لم ترونهم من قبل، فكل شيء عليكم تعملوا تدعوا لهم. يلا بينا. رجعنا لكم وحلقة جديدة من البودكاسترز. والحقيقة الحلقة دي مش محتاجة أي مقدمات، لأن الرجل أنا بسميه فور سام ريزن، مش عارف ليه بسميه كده، بسميه مايسترو. بحسه متحكم كده في الإعلام العربي بكل بلاده. الحلقة مش محتاجة مقدمات، هنعمل لكم ماستر كلاس مجزأ من حلقتين. حلقة عن الديجيتال لما جبنا بيس كيك، وحلقة النهاردة مع الإعلامي المخضرم الأستاذ توني خليفة، وهنتكلم فيها عن النقلة ما بين التلفزيون أو التلفزيون التقليدي للرقمي أو الديجيتال، ونشوفه إزاي عرف يعمل النقلة دي وفضل زي ما بتقولوا إيه بالبلدي كده راكب الموجة. ازيك يا كيمو؟ ازيك يا حبيبي؟ عامل إيه؟ يا جماعة الحلقة دي عنوانها كده في مخي: مواكبة الزمن والتطور. العصر بجد الحلقة دي لازم نتعلم منها كتير جدا ازاي، وبالذات طبعا في عالم الإعلام. وطبعا ده ممكن ناخده ونتعلمه بره الإعلام، بس ده واحد من أكبر الأمثلة ازاي واحد ممكن حد ياخد حاجة مؤسسية قديمة ويقدر ياخد كل التعليم منها ويكبرها بطريقة متطورة في اللي بيحصل النهاردة. لايك وشير وسبسكرايب، ده اكيد، ده كده كده. مش ويا مقلق يا جماعه من؟ مقلق شويتين. مقلق لأن أول مقلق مرة نجيب شويتين. إعلامي بقاله أكتر من 30 سنة إعلامي، فهو يعني انا بقالي انت 30 فاهم؟ شهر انت بقالك 30 شهر فاهم. فمعانا يا جماعه الاستاذ توني خليفه. ازيك يا فندم؟ مساء الخير. بص، شايف مساء الخير؟ لا بس أنا خلاص. ببص لكم كده، رح أحكي باللبناني، ما رح أحكي بالمصري. عم بطلع فيكم هيك، حاسس حالي موميا بالمتحف شايلينها عم بتشرحوها وجايين عم تعملوا عليها دراسة انه ايه. ما هو تعليم، ده دراسة. ما التعليم. احنا بص، احنا البودكاست بتاعنا كله متمحور حوالين المادة التعليمية. فاحنا اي حد بيجي لنا بيبقى ملك الاندستري اللي هو فيها او المجال اللي هو فيه، فاحنا بنحب دايما نجيب ناس تحكي لنا خبراتها وازاي وصلوا اللي هم فيه، عشان الاشبال اللي بيتفرجوا او الاجيال الجديده اللي بتتفرج تقدر تاخد نفس الباث او نفس الطريق وممكن يوصلوا بيها لحاجه. فهي مش موميا، هي نقدر نقول موميا من المتحف علشان تشرحوا عليها. نقدر نقول توت عنخ ده امون. كان ده كان ينفع؟ في العصر الحجري، ده كان يعمل كده. تعالوا نقول لكم النهارده بما اننا مع مسيو توني، وطبعا هو مؤسس بلاتفورم بتاعت المشهد وعنده استوديوهات كتير وكده، فاحنا قبل بس ما نبتدي الحلقه عايزين نشكر سوني على الكاميرات الفظيعه اللي علقت عليها انت اول ما دخلت. جايبين لنا 4 FX3 يا جماعه، بقينا شغل كواليتي. يعني انتوا تقدروا تشوفوا الحبه اللي عندي هنا، شايفينها دي؟ هنشيلها في الإيديت، هنشيلها في الإيديت. ازيك يا مسيو توني؟ انا عايز ابتدي الحلقه سخن على طول. سخن. دلوقتي حضرتك بقالك اكتر من 30 سنة في عالم الاعلام، اشتغلت في جميع انواع البرامج اللي ممكن الواحد يتخيلها، من اول التعليق الرياضي للاخبار للمراسل للسياسة للالعاب للسياسة الديني، برامج الفني. يعني مفيش حاجة ما سبتهاش. هو في حاجة سبتها؟ فضايح قال لك. الفضايح عملتها والله. في حاجة بقى ما عدتش عليها؟ هدي الوقت بصراحة لا، مفيش. تقريبا عملت كل حاجة. تقريبا عملت كل حاجة. ما شاء الله. إذا بدك البودكاست، يعني أنا ما بحب أحكي بصفة الأنا، بس أوقات الواحد مضطر دايما يذكر الآخرين إنه أنا أول شخص عمل بودكاست بسنة 2009، وكان بمصر، كان بقناة القاهرة والناس عند الأستاذ طارق نور، وجه له تحية. كان ببرنامج اسمه لماذا، كان أول برنامج وظهور لإلي مصري من داخل مصر على قناة مصرية. كان البرنامج عبارة عن استوديو قد هيدا بعالم الوقت اللي كانت استوديوهات 1500 متر وديكورات هائلة. عملنا كرسي سوداء
على بلاتفورم، على بلاتو أسود عليه علامة استفهام بتضوي، قاعد الضيف على الكرسي وصير أنا لف حواليه بتلف حواليه وأسأله كل الأسئلة اللي بتبتدي بلماذا. لماذا قلت كذا؟ لماذا قالوا عنك كذا؟ لماذا علقت مع فلان؟ لماذا كذا كذا؟ وهو يلف كده ويلف كده ويلف مرموش، كده سؤال علشان مش ينهار. يعني بتخلص الحلقة بيكون فكان أول نوع برامج بودكاست بتتعمل بال2009. النهاردة شفنا يعني خلاص صارت تقريبا 90% من البرامج هي برامج بودكاست. كله ديجيتال، كله متجه على الرقمي. انا سؤالي ليك الاول اللي عايز افتح بيه الحلقة، انه هو في عالم الاعلام يعني ممكن من غير ذكر اسامي ممكن يبقى فيه 3 4 5 مخضرمين من الجيل القديم اللي هو امتلكوا الساحة من مصر ومن لبنان ومن صحيح. بلاد مختلفة في العالم العربي كله، فهو يتعدوا على الصوابع. انا واخد بالي ان حضرتك الوحيد اللي عرفت تواكب النقلة اللي حصلت، والنقلة دي كانت قوية جدا لناس كتير. يعني في ناس كتير قعدوا في البيت بسببها، وفي ناس للأسف فضلوا متمسكين بالطريقة التقليدية بتاعتها، فبقوا في قنوات صحيح. أقل فرجة، يعني لا ما بقاش فيها فيورشيب. ده أقول لك شو الخبرية أول شيء بدها جرأة، ثانيا بده يكون عندك الإمكانية للنقل. يعني أنا اليوم بعمل برامج ألعاب، قرر بكرة أعمل حوار سياسي، إذا كنت لا أمتلك القوة والموهبة والعلم والباكجراوند فوت بالحيط. يعني اللي ساعدني أني أنا اشتغلت على نفسي بشكل أني لما عملت برنامج رياضي أنا ملم بالرياضة، لما عملت برنامج سياسي أنا ملم بالسياسي، لما نزلت على الأرض عملت مراسل ومراسل حربي، أنا غطيت الحرب بالعراق، كنت ملم بهذا الموضوع. لما رحت على البرامج الفنية ما كنت ملم صرت ملم، وأدى إلى أنه أنا اليوم تقريبا في حوالي 90% من الفنانين والفنانات ما بيحكوا معي وعندهم طبعا. مشاكل معي طبعا بسبب بالنسبة لهم انت مش يعني خلاص مش عايزين نتكلم لا معاك تاني. بسبب انه اذا بيشوفوني مكان بيفلوا لأنه بيستعوذوا فيه، فخصوصا ببرنامج لمن يجرؤ فقط طبعا. يعني. بعدين جيت على البرامج الاجتماعية، مشاكل الناس وهموم الناس اللي فيها كل شيء. لما نقول برامج اجتماعية يعني فيها المشاكل الإدمان، مشاكل الجنس، مشاكل الظلم، مشاكل الصحة، كمان عملتها. جيت على البرامج الدينية. يعني تخيل أنا مسيحي، مع أني أنا بعتبر نفسي عابر للأديان يعني، بس أنا مسيحي لبناني غير مصري، أعمل برنامج في مصر اسمه زمن الإخوان. كان يتكلم عن ما يفكر به الإخوان المسلمون بذاك الوقت بتلك الحقبة هني. يعني مش أنا عملت برنامج وصرنا نهاجم ونعمل، لا أنا كنت استضيف شخصيات اسألهم عن حقيقة تفكيرهم. يعني أنتوا كيف بتفكروا بمصر؟ كيف بتشوفوا مصر بكرة أو المنطقة؟ شو مشاريعكم؟ لو أنا ما كان عندي تلك الخلفية، طبعا مع فريق عمل دايما كان عم بيواكبني وعامل لي السند معي، كنا وقعنا. يعني اليوم رحت إلى تأسيس قناة. أنا اليوم أسست قناة المشهد، أسستها طبعا دايما برجع بقول مع فريق عمل، يعني لا أنسب المجهود دايما لشخصي، لا إلي مع مجموعة. كلها هيدي قرارات صعبة وقرارات خطيرة وقرارات جريئة، ولكن لما بدك تاخد هيدا التحدي لتنجح فيه بدك تكون معزز الخلفية الثقافية والمعلوماتية وشبكة معلومات كتير كبيرة تنطلق منها، وإلا بتفشل طبعا. لان انت عملت زي، انا سوري بس قبل ما ننقل من الحته دي، لان انت عملت زي بالنسبه لي الاكزامبل اللي جاي في دماغي زي الممثلين العالميين اللي هو جوني ديب وجورج كلوني وبراد بيت. لما بيوصلوا لمرحله معينه في سقف التمثيل هو ما بيبطلش، هو بيبقى عايز يكمل، بس بيقلب الشغلانه الى منتج بروديوسر سينمائي. في عباره تعلمتها هون بمصر، تغيير جلده. ايوه بيغير جلده. اخذت العباره دي واشتغلت عليها. انا حاسك بقى انت الوحيد اللي عملت كده، انت الوحيد اللي رحت فتحت. وخلي بالك سيبك من القناه، مش قصدي سيبك من القناه طبعا قناه المشهد جامده وكل حاجه، بس احنا بالنسبه لنا هي مش قناه، هي بلاتفورم. لان انت حاطط الاثنين. وصلت للناس لانه هي مش قناه المشهد تحديدا. الفكره الاساسيه اللي تم الموافقه عليها وتم تمويلها لتكون اليوم موجوده
هي لما جيت أنا قلت عندي مشروع إنقاذي للشاشة التقليدية. الشاشة التقليدية عم بتموت إلى تلاشي مثل الورق، مثل الصحافة الورقية. فإنقاذ هذه الشاشة أنك تدخل عليها المادة الشبابية اللي هي اليوم الترند، اللي هي الديجيتال، اللي هي السوشيال ميديا، تشتغلها بطريقة أنه تصير تشوف على الشاشة اللي بتشوفه على جهاز تليفونك. كان هيدا المشروع، أن ننقل السوشيال ميديا إلى الشاشة التقليدية. كان الرهان على الفشل، يعني كل اللي شفته قال لي حتفشل. فدايما لما انحط قدام رهانات من هالنوع يعني بتضاعف عندي التحدي. واليوم قناة المشهد الحمد لله اليوم لا ما شاء من الله. لا، ما القنوات شاء الله. رقم ما واحد. شاء الله. اللي دخلت. ونحن مش قناة يعني مني قناة مصرية موجهة للجمهور المصري، أو قناة لبنانية للجمهور اللبناني، عربية أو هي. قناة إماراتية موجهة للإمارات. أنا قناة عربية، يعني إنك تفوت على المغرب وعلى تونس وعلى الجزائر وعلى ليبيا وعلى مصر وعلى لبنان وعلى السعودية وعلى الإمارات وعلى اليمن وعلى الكويت وعلى العراق وعلى سوريا وعلى فلسطين وعلى الأردن. يعني منا سهلة. وقدرنا نعمل هيدا الشيء بأقل من سنتين. مم. بأقل من انتوا 20 سنتين. 23 23 كانت الانطلاق. مم. بس يعني بلشت النتائج ناخدها تقريبا بعد سنة، بس انت سنة ونص. اقتحمت الأجيال الصغيرة كمان، الجين زي، مع انك لأني طعمت القناة بأجيال صغيرة وببرامج موجهة. ما هي السوشيال ميديا مين اليوم؟ مين رواد السوشيال ميديا أكتر؟ الجين زي جين والميلينيالز زي طبعا. بس انت فضلت محافظ، او ده رأيي معرفش، على انت الجراي هير فضلت بالظبط اللي هو والله أنا بجد بسميه الجراي هير. فضلت محافظ على التقاليد التراديشنال للإعلام. يعني مشان عندك كده حاجات إخبارية، عندك مشان طالعين كده أنا لابسين مش عارف ازاي. بس أنا مشان كده كنت بصبغ شعري، بلشت وقفت رجعت رديته أبيض لأقول لهم للناس إنه هذه القناة فيها جيل صغير. أنا عندي بنات صغيرين، شباب صغيرين بيعملوا سوشيال ميديا، بيعملوا كذا، بس فيها كمان ناس شعرهم أبيض، عندهم الخبرة، وهم مخضرمين. يعني كان معي الله يرحمه الأستاذ هاني نقشبندي من السعودية، معي الدكتور معتز عبد الفتاح من مصر، يعني دول معي أستاذ لطفي الزعبي من الأردن، في أنا، يعني في محمد أبو عبيد كمان من فلسطين، وكان مذيع معروف في العربية وقناة الحدث. هول بقدر أحكي عنهم كرجال، كصبايا نحكي عن الصغار الأعمار الصغيرة، لأنه ما بنقدر نقول عن أعمار كبيرة. فلعبت إن تكون هذه البلاتفورم أو هذه القناة هي مزيج من الجيل المخضرم اللي بيعطي الثقة للمشاهد إنه هي قناة جدية، مش لعب أولاد صغار. يعني فيها المعلومة دقيقة، فيها الخبر صحيح، فيها ناس معروفين لهم تاريخهم، وجبت الناس اللي بتحب الناس تشوفهم، هن الأعمار الصغيرة اللي بيعملوا البرامج اللي بتهم. هذا المزيج هون كان التحدي، إنك تركبه مع بعضه، إنك تجمع المي بالزيت. هل رح يجمع، رح تقدر تجمعه ولا ما رح تقدر تجمعه؟ بالمشهد جمعناه. لا ما شاء الله. خش انت بقى. انا بس يعني كنت فرحان ان توني موجود معانا، فكنت عايز ايه اسجل يا تاريخ، فاهم؟ سجل. احنا حطينا البودكاست يا جماعه في حته تانية، فاهم؟ سجل. فقلت اخش باول 3 اسئله. خش بقى انت. انا خلاص انا تمام كده، الحلقه دي تمام. لا ما شاء الله. يعني خلينا مشهد طبعاً- نشوفك. ها كلمة بعد ما نخلص. لا ما شاء الله المشهد يعني عاملين شغل خطير. الحمد لله. انا عندي سؤال بقى فعلا. هو كل الحاجات اللي حضرتك قلتها لنا، اللي دخلنا فيها من عالم الإعلام، نعم كلها فيها كمية جدل صحيح. وكمية جرأة. هل ده مطلوب؟ هختصر لك الأمور. اتفضل. أنا بطلع لك في نشرة أخبار بقول لك فيها اليوم تاريخ كذا، شرقت الشمس، السماء صافية زرقاء، العصافير تغرد وتزقزق، والناس في الشارع مبسوطة، كذا كذا كذا. وبطلع لك في خبر تاني بقول لك فيه زلزال ضرب مش عارف مين، راح فيه كذا كذا كذا. الناس بتحضر ايه وتسمع ايه؟ زلزال طبعا، لان هو ده الخبر. ده الخبر. فالإعلام هو الخبر. أنا حاولت أعمل نشرة اسمها أخبار إيجابية، ما لقينا حدا يكتبها. ما فيش خبر. صرنا نبرم على الخبر. طيب إزاي حنجيب خبر نقول إنه هيدا خبر إيجابي؟ وقفت النشرة بعد فترة، لأنه
طابع الأخبار، طابع الحدث، طابع الأحداث، طابع الترند هو أحداث. يعني أنت في الإعلام عليك أن تصنع الحدث، والحدث دائما للأسف بمعظم الأحيان يأتي بأمور سلبية بمعظم الأحيان، وفي بعض الأحيان ممكن تقدر تجيبه من أمور إيجابية. الجدل أو إثارة الجدل هو اللي بيعمل الترند. إذا بدك تشتغل بمثالية، إنك تكون مثالي وأنا عم بعمل محطة مثالية ما بحكي فيها، خلاص كانت على أيامنا بعد شوي المثالية. اليوم انسى، اليوم انسى. طبعا اليوم أنا إذا بطلع لابس بدلة وكرافات جاي على بوت بتضحكوا علي، بتضحكوا علي. لا شو جاي مفهوم. يعمل هيدا هون؟ انا كنت خايف يجي لابس بدله لا اصلا. لا أنا سألت الشباب يعني. فاليوم خلص، هيدا الزمن خلص. اليوم صارت الناس على طبيعتها، صرت على طبيعتك. أنا كنت عم بحكي معكم قبل ما دخلنا، كنت عم خبركم أنا توقفت عن الهوى لأنه ورد على لساني كلمة خارجي اضطريت أقولها، لأنه كان مفروض كلمة حق تقال لإدانة شخص كان يدعي البراءة بظلم شخص آخر. فأنا اضطريت على الهوى أقول له مش مزبوط الكلام، أنت قلت للشخص الآخر الكلمة دي علشان حصل اللي وانت حصل. قلت الكلمه دي فعلا، قلت اضطريت أقولها علشان لأنها جزء- أثبت براءة الشخص الثاني. جزء من القصه. لأني قلت الكلمة وتعتبر خارجي وقفت عن الهوى. اليوم بتحضر ستاند اب كوميدي، إذا ما فيش 150% من الكلام خارج مش هتقف على المسرح بقى. مش حدش حيبعت وراك. إذا عملت بودكاست، طبعا ما بدي أشمل الكل لأنه في بودكاست هادف، مفهوم. في أمور عم توصل للناس، بس كمان تعال شوف اللي عندهم ملايين وملايين وملايين، شو المادة اللي بيقدموها، شو المادة. فنحن صرنا بزمن مختلف، إنك تبقى موجود في هذا الزمن يعني بالنسبة لي إنجاز كتير كبير. بس هل ده حضرك ان عشان كده لما جيت تخش في قناة المشهد قدرت تاخد نفس الفكرة بتاعت زمان ان الجدل ويقدر يطلع ترند، بس كان ساعتها بيطلع ترند على التلفزيون ويطلع دلوقتي بقى في شكل ديجيتال؟ في شغلة أنا بعتمدها بشخصيتي، في تعرفوا في سيارات الكهرباء، في سيارات تانية بتيجي نص كهرباء نص بنزين، هايبريد. هايبريد. لما يخلص البنزين بتحول كهرباء، لما تخلص الكهرباء بتحول البنزين. أنا هيك يعني، أنا بنيت شخصيتي الإعلامية إني بمشي وين مكان بأسلوبي وليس بقناعاتي. هاي شغلة مهمة، قناعاتي مقدسة، لا بتمشي مع هيدا ولا بتمشي مع هيدا. أمشي بما يملي عليه ضميري وقناعاتي، كي لا تفسر إنه هيدا بيمشي مع مين مكان، لا، بالأسلوب. يعني قادر اليوم ترند رياضة، بقدر أعمل لك برنامج رياضي، وهلأ بقدر أحكي أنا وياك رياضة لنهار الرياضة، وبتتفاجأ بكم المعلومات الرياضية اللي أمتلكها. اليوم الحدث سياسي بحكيك سياسي، الحدث فني بحكيك فني، الحدث طبي بحكيك طبي، الحدث ديني بحكيك ديني. هيدي الإمكانيات اللي قدرت استغلها صح لغاية هلأ. بكرة ما حدا بيعرف. اليوم لغاية هلأ قدرت استغلها صح وجيرتها بما في مصلحة شغلي. زملاء آخرين ممكن لا يمتلكون هذا الباك جراوند اللي أنا بمتلكه، يمكن كانوا بفترة أشهر مني ومنجمين أكتر مني، ولكن بمجالهم لما الستارة أسدلت على هذا المجال ما في. اليوم صرنا بإنتاج قد ايه مكلفكم هيدا البودكاست على بعضه؟ يعني أرقام صغيرة جدا. نحن كنا تنجيب فنان يطلع معنا حلقة، وصلنا ببعض الأحيان إلى دفع أرقام 100,000 120,000 دولار 150,000 دولار ل 350,000 دولار. واو، في الحلقة بس تيجي يقعد ضيف. وكان في قنوات بتدفع، وما كان يقبل إلا بديكور 2000 متر مع إضاءة ومع فرقة موسيقية ومع اليوم وين أوركسترا كاملة عشان يعمل المزيكا اللي بين الفقرات. وين اليوم؟ هو وين البرامج؟ خلصت. انتوا دلعتوه، مش نحن. احنا ما بندفعش لحد. مش نحن. هو القنوات هي اللي كانت بتعمل كده، مش طبعا. بالظبط. ايوه، بس لا، هو في بعض الاعلاميين والمذيعين يقول لك انا بدي كاظم الساهر. عشان يبقى سوري أوكي. ذكرت اسم. يقول لك انا بدي كاظم الساهر، يقول لك كاظم الساهر انا مش عاوز اعمل مقابلات، انا عاوز 200,000 دولار.
لا يدوا له $200,000 انا عاوز قاسم يدوا له $200,000 ولو خد، والمشكله ان لو الشخص لما اخد ياخد مره لما خلاص. ياخد قاسم 200,000 كله هياخد. خلاص. كله حيعرف آه. حياخد 200,000. النهارده الموضوع ده تحول خلاص، صرنا بغير مطرح. صرنا فين بقى؟ صرنا باللي موجودين نحن فيه. بس صرنا لسه باللي في ده موجودين. شغال، الصرف والدفع وكده شغال. انا شخص باخد فلوس لما بدي اطلع مقابله. وانا كمان انا باخد فلوس لما صراحة. بدي اطلع مقابله، بس بعرف وين باخد الفلوس. بعرف اذا رايح على برنامج تلفزيوني في دعايات، في كذا، في قناه فيها بادجت، البرنامج في بادجت، باخد فلوس. ومفهوم يعني. بس ده انا ده لما جيت لعندكم ما طلبت فلوس، وده مفهوم لاني جدا. عارف وين جاي، يعني عارف على شو جاي. وانا اخترت اني بدي اكون هون بهيدا، ما بدي اكون بمكان تاني، بدي اكون هون. ده شرف لينا لا يا لا استاذ ده والله. ده يعني احنا ده على واقع. على قد حالنا والله. ده واقع. على قد حالنا. وانا لما كنت اعمل برامج على قد حالي. انا اذا بتشوف بالتالي هو ده اللي بيوصل، اللي هو من القلب للقلب. يا ده. اخي اللي بيوصل الكونتنت مش الشكل. الكونتنت طبعا، السؤال، الجواب، الترند اللي بتعمله. انا اذا عامل استوديو 10,000 متر بيفوت الضيف بطياره على ستيج ومش عارف اساله سؤالين على بعض، بتشوفني اول مره تاني مره خلاص بتنبهر بالشكل مره مرتين وبعد كده خلاص بالنسبه هو لك. اساس. لهذا السبب اليوم اللي ماشي هو هذا النوع من البرامج، لانه هو عباره عن كونتنت فقط. انتو شطارتك قدرت تجيب كونتنت، برافو عليك، سحتين على قلبك. ما عرفت تجيب كونتنت، تحمل مسؤوليتك. لو بدك تدفع $1,000، لو بدك تدفع $100,000 تجيب ضيف تحطه قدامك هون وما تعرف تسأله سؤال ولا تاخد منه جواب، مظبوط. خلصت راح. والدليل على كده ان عندك برامج تلفزيونيه كتيره جدا اتصرف عليها فلوس هائله وتوقف. وما نجحتش طبعا. وعندك حاجات اتعملت في بيوت وفي اوض نوم طبعا. اتقلبت استوديو بموبايل وجايبين ملايين المشاهدات والمنتجين هيتجننوا مش عارفين. اوض النوم إلها ليها مشاهدين مختلفين. مشاهدين مختلفين. لا أصل احنا واصحاب محتوى مختلفين. لا احنا خلينا في الصالونات. احنا ابتدينا عندي في البيت. آه. فانا عندي بيت اوضتين، اوضه بتاعتي واوضه بتاعت الضيوف. قمت قالب اوضه الضيوف لما ابتدينا استوديو عشان ما ندفعش، ما احنا ما كانش معانا لا، فلوس. في واحدة بين هلالين، هي سميها صانعة محتوى، تطلع بالبيجاما من على السرير. لا لو كده نستضيفها عندنا، ارجع في البيت عندي نعمل جهزوا الكاميرات. لا هو لازم تروح عندها. ماشي شغال. علشان تجيب مشاهدات. الاعلامي يا استاذ توني بيروح اي حته يا ريس. بس مش هنروح مع بعض اليوم ده على فكره، عشان بس نبقى متفقين. طيب دلوقتي توني، انا عايز اعرف بس ما بتتعبش يا توني من كميه الجدل اللي حصل على مدار السنين دي كلها؟ كل الحاجات دي كانت فيها جدل. عارف اني انا اخذت قرار في حياتي، والشباب اللي معي بيعرف انا منعهم يبعتوا لي اي تعليق ايجابي او سلبي على اي شيء بعمله انا من السوشيال ميديا. باخد تعليقاتي او ردود الفعل من ناس معينين، يعني بيقولوا لي ده صح، ده غلط، ده هون اوفرت، هون كذا. بس اني فكرك انا اخش على الكومنتس اللي مش عارف ده اللي كاتب الكومنت هو مين وحجمه ايه وسقفته ايه ودماغه ايه وتياره ايه اذا بدك تسمع الكومنت تقعد في البيت وبتسكر على نفسك. انا كل يوم بيركبوا لي فيديو، كل يوم. هلا قبل ما اجي لعندك مركبين لي فيديو انه قابضين علي الشرطه واخذيني السجن ومش عارف ايه. شو طلعت الخبريه؟ يعني انا اخذتها مزح بالاول انه بيتركب لك AI بيتركب لك 100. شو طلع الخبريه؟ طلعت شركه تداول اخذين الفيديو. كنت عامل مقابله مع انس بخاش. أنس حكيني كله مواضيع عائلية وشخصية وكذا. هني شو حاطين إنه الحديث كان عن شركة تداول أنا بتداول فيها، وأثناء الحوار تداولت وعملت $120,000 بهذه الثواني، وهذا بهذا السبب قبضوا علي. يعني تيمرقوا اسم الشركة بتاعتهم والناس صدقت. يعني بتتفاجأ في ناس صدقت وصاروا يدقوا لي. قلت له خيي لو عامل $120,000 أنا بدقيقتين بهيدي الشركة يقبض علي وما عندي مشكلة. فإذا بدك تقعد ترد على كل شيء بينعمل، على كل شيء بينقال، مثلا عاملين فيديو اخدين مقدمة من مقدماتي اللي بعملها مغيرين بالAI الليب سينك مع المضمون، عم بعمل دعاية لمنتج مقوي جنسي. انا ما شفت الفيديو، بعدين صاروا الاتصالات.
شو توني جربته مزبوط اشتغل هيك اشتغل يا توني. مظبوط. ده حلو قوي. مزبوط مثل ما انت عم بتقول. قلت لهم شو هو هذا اللي جربته قبل الاكل ولا بعد الاكل؟ لا والله العظيم عم بحلف. العالم التلفين لي انه بنجربه بضر بالصحه، ولك شو هو هذا اللي بدك تجربه. صاروا يبعثوا لي الفيديو. طيب والمشكله هو ما فيك تلحقهم قانونيا لانك ما بتعرف مصدرهم الا هم مين لا مش أصلاً؟ تخلص اصلا، هتقعد إلا تدور مين البرودكت. ولا مين. يعني الا لو البرودكت. شركه وليها اسم لا وكده طبعا لو في تجيبها عادي. برودكت، في امور في برودكت بتقدر تلحقها. بس ده معناه ان كل اي حد يخش في مجال الاذاعه خلاص او الاعلام انت تحت الضوء بدك تتحمل. ولازم ابقى داخل يبقى حاطط في دماغي ان انا هخش في جدل كتير. طبعا بدك تتحمل، اجهز خصوصا اللي بيفوت بشغلات سياسيه. يعني انا اليوم بطلع بنتقد سياسي معين، الجيش الالكتروني تبع السياسي هيدا بيفتح عليك نار جهنم. طبعا اذا لجان بدك للصبح. تقعد تتاثر بالكومنتس والشتايم وال بتسكر على نفسك وبتقعد بالبيت. خلاص اعمل قناعتك، ضميرك مرتاح، خلاص. المهم ما تكون عم تفتري على حدا، عم بتفبرك لحدا، عم تظلم حدا، لا. بس اذا انت هي قناعتك وهيدي افكارك وما بتأذي حدا، خلاص. بس معلش انا عايز اناقشك بقى في النقطه ناقش. دي، لان هنا دلوقتي احنا بنتكلم على الاعلام الجديد او الاعلان التقليدي. حته الكومنتس دي من الاعلان الجديد، بمعنى مظبوط. ان انت بعد النقله النوعيه اللي حصلت من التلفزيون للرقمي، بقى المشاهد عنده الشباك اللي يقدر من خلاله يكلم شخصك او يكلم المنتج بتاعك او يكلم القناه. انا عندي فريق متخصص للموضوع ده. بس يبقى عندك حل تاني. الامور الهادفه بياخدوها بيبعتوا لي اياها ايميل، باخد الانتقادات اذا فيه. بس واحد شتمك وسابك ماشي، لا وكده اوكي. هلا انا فاكر كله شباب ممنوع. الديجيتال بيعيدوا لما نعمل حاجه شغله وبسبونا. شباب الديجيتال بيعيدوا، يعني بصير الارقام تضرب طبعا. والتفاعل يضرب، يعني يسبوه يعني. سبحان الله يا اخي، شوف التفاعل لما يضرب من المسبات يسبوه. مثلا توني اتقبض عليه النهارده. حلو طبعا بينزلوها. قلت لهم بفهم واحد عنده مشكله معي ينزلها، بس انت بتنزلها غير ليه عم بتنزلها؟ جابت اوكي. هيدا اليوم الترند الارقام والتفاعل. وفي ناس بتستفيد ماديا طبعا. يعني قد ايه ما بتجيب تفاعل وفلوس طبعا. بتكسب ومشاهدات، بتكسب. عايشين في ناس عايشه ده كتير. انا عايز بقى يعني استغل وجود حضرتك معانا ونعمل انا استغلالي جدا اعلامي. هنروح فين؟ عايزين نعمل مقارنه ما بين اللي فات قبل الرقمي وما بين الرقم. يعني احنا اتكلمنا في الفلوس. تعاوز تورطني في الحاجة اللي قلتها من زمان. خالص انا لاني وصفت الموضوع ده وصار عليها اشكالية. واغرق انت في السؤال واللي انت شايفه هيحصل في المستقبل او عايزه يحصل في المستقبل. اتفضل. ده بدك تسأل ليلى عبد اللطيف. انا ماشي. انا سيبني هنا. بس قال لك ليلى بكلمها دلوقتي وباخد منها توقع. انا كان في منتدى للاعلام في دبي وسئلت السؤال ده، وفي ناس اعترضت قلت لهم أنا بوصف الإعلام التقليدي بالجيش النظامي. الجيش بتاع الدولة اللي الجندي فيه بده يصحى الصبح يحلق، يظبط هندامه، يلبس البدلة الرسمية بتاعته، يمسح حذائه، يؤدي التحية بنظام. واللي نحن فيه النهاردة هو ميليشيا عسكرية فاضية. فيك تطلع بالاندروير على الهواء، فيك تقول الكلام اللي انت عاوزه، فيك تستعمل الكلام البذيء. مش الكل علشان ما أظلم، لأني برجع بقول في محتوى يقدم على السوشيال ميديا يفوق ما يقدم على شاشات أو ما قدم على شاشات التلفزيون. في ناس رائعين جدا وفظيعين كي لا نظلم. بس اليوم بتشوف شوفات على السوشيال ميديا ما فيك تتحملها، يعني كلام وبعدين ما فيش حد يحاسب. في دول نعم عاملة قوانين ضوابط، بس في ناس فلت. كرامات الناس عرضة، التشهير، التهديد، قلة الأدب. طيب بدك تتحمله. الجدل جالك أكتر من الأعمال الفنية اللي كنت بتخش في مع كل الممثلين وكنت بتبقى بتواجه فيهم جدا يعني بقوة، ولا في السياسة؟ لك أنا بطبيعتي إنسان جدلي. أنا حتى مع الشباب والصبايا اللي بنشتغل مع بعضنا، إذا ما زكزكت فيهم، إذا ما كذا، أنا بطبيعتي مع مرتي بالبيت
مع زوجتي يعني إذا الابن الصبح مثل ما قلت لك العصافير تزقزق والشمس اوعى تكون شارد بتقعدها وبتلف حوالين الميزه برضه تبقى يعني في لابد بيقعدوا في المطبخ. لابد ما الاقي شغله صغيره انكز فيها. خلاص صارت يعني صارت بشخصيتك. بشخصيتي بطبيعتي. بس دايما بجرب حافظ ألا أتخطى الحدود. يعني بعرف إنه وين لازم توقف وين لازم توقف. هو أهم شيء هو شغلتين بحياة الإعلامي. وين لازم توقف كتير مهمة. الشغلة التانية والأهم فيك تسأل أي سؤال بحياتك بدك إياه، ولكن في فرق كبير بين أن تسأل السؤال أو كيف تسأل السؤال. أنا في أسألك سؤال هلأ يطلع قليل الأدب وإجرحك وأعمل ثورة على السوشيال ميديا، وأرجع أسألك نفس السؤال ولكن بطريقة مختلفة وتجاوب وأنت عم تضحك وتفيد الرأي العام بإجابتك. فإذن الأهم ليس ما تسأل إنما كيف تسأل. السؤال نفسه مظبوط. سؤال نفسه. بس ده بيجي مع الخبرة. هل في الأول واحنا لسه في مرحلة الصعود هل في حاجات طبعاً. حصلت طبعاً. حسيت دلوقتي اللي هو ايه ده انا طبعاً. ليه عملت كده؟ او انا بحضر اول شيء بدي وجه تحية كتير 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 كبيرة. اليوم كنت عم بسأل مين اللي عامل اليوتيوب. مين اللي عامل اليوتيوب؟ اليوتيوب يعني في المطلق في المطلق فاوندرز يعني بتوع اليوتيوب. مش فاكر هم اتنين بس مش فاكر اساميهم. معنا نفس الشيء، لانه بدي اتشكرهم. انا ارشيفي راح كله احترق، ما بقى عندي ولا شيء من الارشيف القديم. اوكي. رجع ارشيفي كله عبر اليوتيوب. الناس عم بتنزل، وهلا تيك توك كمان بينزلوا لي شغلات قديمه، ردوا لي ارشيفي كله. يعني اشياء رايحه من عندي هلا عم برجع اشوفها على اليوتيوب الواحد. لما احضر بعض هول الحلقات او بعض المقتطفات انا بقول لو بدك تعطيني $1,000,000 تاسال هيدا السؤال اليوم ما بساله. ليه؟ يعني لما بكيت هيفا وهبي انا انبسطت، ما نمت على شهرين اني عامل سكوب بعدها لليوم الفيديو تبع هيفا. بس انا اليوم صرت بتطلع انه خي شو كان بدي فيها للمرة أنا بهالسؤال. ليه عملت كده؟ شو بدي فيها؟ شو خصني؟ إنه أنا شو خصني؟ بس وقتها انبسطت إني أنا عملت ترند. كان سكوب وكان حوار. شو بدي فيها إذا كانت تحكي مع بنتها ولا ما بتحكي مع بنتها، إذا كانت شايفة بنتها ولا شو خصني؟ نوال الزغبي لما علقت عليها على عملية التجميل عاملة ما عاملة، وضلينا على فترة يمكن شي 10 سنين ما نحكي مع بعضنا. اليوم أنا إذا بشوف السؤال طيب أنا خي شو خصني؟ شو بدي فيها للمخلوقة؟ إني شو خصني بحياتها الشخصية؟ شو خصني اليوم ما بقى صير. اليوم بجادلك بالسياسة، بجادلك بفكرك، بجادلك بمعتقدك، بجادلك بأدائك. بس أنا ما بحياتك الخاصة غرف النوم وهودي المواضيع لا. لو لا غرف بيشاور عليا ليه؟ لا بيشاور عليا ليه في غرفة النوم؟ لأنك أيوة. حابب تعمل برامج. قال لك حابب تعمل. مش حابب. شفت بقى ده الإعلامي. ابتدينا البودكاست من البيت عندي في البيت العيشة. هي ده الإعلامي. فاليوم أنا بقول لك علنا إذا بتردني لورا في أشياء كتير عملتها ببداياتي لا ما بعملها. ولما أعطي دروس بالإعلام، مع أني أنا ما بحب أبدا لأني كان عندي تجربة سيئة بهذا الموضوع، كنت رايح من قلبي حابب أعطي دورات وهيك، فعندي تجربة سيئة صارت مع إحدى الشركات جعلتني أبتعد عن هذا الموضوع. ولكن إذا بدي أنصح نصيحة اليوم لشخص بقول له خذ هول الفيديوهات تبعي احضرهم وشوف حالك قديه انزعجت، قديه كان سكوب مهم، وقديه ساهم بشهرتي وقتها لما ما كان في سوشيال ميديا، بس قديه كان مؤذي يمكن لشخص انه ما توقعوا بهيدي المواضيع. بس معلش، ده كان جزء من مسيرتك الفنية في الآخر. يعني انا مش فنان الإعلامية. بس انت فنان. لا مش فنان. لا فنان طبعا بالنسبة للمشاهد. أنا أتفنن. عندك فن الحوار. تبقى فنان. أتفنن. ماشي، في فرق. فنان مهم. لما ترجع ورا وتقول ان انت الأسئلة ولا بحياتي برجع لورا. الأسئلة النارية ولا بحياتي برجع تمام لورا. انت دلوقتي قلت ايه؟ الأسئلة النارية دي كنت بفكر ان انا ليه سألتها، صح؟ لو رجعت ما كنتش تسألها، بس لو ما كانتش اتسألت ما كان يمكن ما توصلش للمرحلة اللي انت فيها دلوقتي. ده اللي كنت بقوله دلوقتي، كان فيها تتسأل نفسها ولكن بأسلوب بالطريقة اللي كانت بس ما كانتش هتعمل سكوب يا جماعة. بلا هو سكوب مش السؤال.
السكوب اللي انعمل مع هيفا ما كانتش وهبي هتعيط، هي ما كانتش هتبكي. هي تعيطت لانه تذكرت بوقتها بنتها، مش لانه انا سالت السؤال وطلعت فيها بعيوني هيك لا هي اللي فيك تروح على نفس النقطه بس بطريقه شيك. وبعدين انه ضروري تعيط، يعني مش فاهم هو كان برنامج تلفزيوني ولا جلسة ولا غرفة تعذيب يعني. طب بس في حاجات برضو حصلت كده بس من ساعة لما ابتدينا قناة المشهد. ليك أنا بشتغل في قناة المشهد في السياسة، بركز بالسياسة الآراء السياسية أنت فيك تعالجها مثل ما بدك، ما في أمور شخصية. يعني هي المؤذي بهذه المواضيع الأمور الشخصية. بالفن للأسف لما تفوت بحوارات فنية دغري بتروح طلاق، زواج، اغتصاب، طفولة معذبة، علاقات غير شرعية، فلوسك من وين، ثروتك من وين، فضايح، عمليات تجميل، تركتي فلان زوجة، فهمت بهذا الأسلوب. بالسياسي ما فيها الآن. بالسياسي أنت عندك رأي، يا بتعبر عن رأيك بيتقبلوا رأيك، يا بيناقشوك برأيك أو بيهاجموك على رأيك. بس في محتوى ممكن يجي في القناة وحضرتك تقول لا انا مش هنزله. لا انا الشباب فاهمين. يعني انا عندي محمد قيس اليوم من الاعلاميين البارزين اللي عامل برنامج اسمه عندي سؤال فني متخصص بالفن. اذا بتشوف حوارات وفي سكوبات في ترندات في كذا، وهبة حيدري كمان مع الاعلاميين هبة، بتشوف انه طريقة الاسئلة اوكي بتدق بالوتر الحساس ولكن بطريقة لائقة، بينما في برامج أخرى بتشوفها على قنوات تانية أو على بلاتفورمز تانية. هي السؤال يعني مرة شفت برنامج عم بيقول لا أنا بعرف مين اللي بتظهري معه، إذا ما أنت رح تقولي أنا رح أقول على الهواء. ايه ده شو خصك ايه ده انت مالك اصلا انت مالك يعني. لا وانا تفاجأت انه الضيفة كانت عم بتفاوضه انه لا بليز انت مالك اصلا وانت تعرف ليه. هذا السؤال يعني فهمت كيف؟ شو خصك وشو خص الناس هي مع مين بتظهر. بس الحاجة في القناة دلوقتي والحاجات السياسية لا احنا غير مطرح اكيد. لا حاجات السياسية غير مطرح تماما. بالسياسي بنحكي سياسي، بس التحديات هل بيبقى في تحديات من نوع مختلف؟ تحديات ان تصنع الخبر، ان تصنع مادة تتميز انت فيها، ان تصنع انترفيو طلع فيه سكوبات تتميز عن باقي الانترفيوات. انا شفتها ضيف يطلع معي وطلع على قنوات تانية بفرق ساعات، عندنا جاب ملايين مشاهدات، عند غيرنا جاب أقل بكتير، لأنه طريقة الحوار ونوع الأسئلة ونوع الإجابات اللي هو جاوبها والمعلومات اللي عطاها تفوقت على الآخرين. هيدي مدرسة اشتغلنا على تأسيسها بالمشهد، إنه نكون كلنا عم نشتغل بنفس الطريقة، بالسياسة، بالفن، بالإعلام، بالاجتماع، بي إنه هيدا هو الأسلوب، تفضلوا خلينا نعتمده. في خطوط حمر، إهانة الضيف ممنوعة، التشهير ممنوع، دخول بخصوصيات إذا الضيف ما بده يحكي، إذا الضيف حابب يحكي بس إني أنا أجبره على الهوى استفزه تيحكي، هيدا كله ممنوع. وهيدا كله تعلمناه من تجارب سابقة أنا وقعت فيها وغيري وقع فيها. بس يعني ما فيش عمرها ما حصلت إن حتى لو أخبار سياسية حضرتك قلت لا أنا مش عايزين إن إحنا عايزين نبعد عن القصة دي؟ لا عمرها لا. نحن بنلحق الحدث وبنلحق الخبر ودفعنا دم. حاسك في حاجة عارفها وعايز لا قول. لا والله إذا في شيء براسك قول. لا أنا بسأل بجد. نحن دفعنا دم. أنا استشهد لي مراسل بغزة تمن تقرير عمله، دخل على مستشفى النصر بغزة خلسي، شاف انه الاسرائيليين شايلين الكهرباء عن الكوفوز يعني الرضاعات بتاعت الاطفال اللي بيحطوا فيها الطفل اول حضانات اول ما بيخلق فيها الطفل، شالوا عنها الكهرباء، الاطفال كلها ماتت وتحللت. فراح صور ونشر، اخذوا عنا تلفزيونات العالمية كلها الخبر، وواحد كانت النتيجة اجا تهديد
على الموضوع انه ما رح نمرق لك اياها. بعد فترة تركوه هو رايح من بيته كان بالشغل، دخل على سوبر ماركت او على شيء تيجيب غرض تياكل، وهو رايح على بيته نزلت المسيرة وقفت قباله وقصفته قتلته. أوف. فنحن دفعنا دم تجاه مواقفنا. بيجيك واحد بيسبك هيك لأنه أنت قلت كلمة بمكان ما أنه أنتوا عملاء، أنتوا مش طيب طول بالك، طولوا بالنا عليكم. ما فيناش نقعد كل النهار نزقف لكم مثل ما أنتوا بدكم. يعني شو أنت حابب نحن نحكي عنك وعن زعيمك وعن سياستك وعن وعد؟ ما نحن بدنا نضل نزقف. نهار اللي بنبطل نزقف بنصير عملاء. لا، أنتوا العملاء. ودي تحديات صعبة جدا، يعني أنا عشان كده بسأل طبعا على ولكن إذا ما كنت قدها بتفشل. يعني ما في كلمة واحد يكتب لك تعليق على السوشيال ميديا لا قول ما بدنا، لا، هيدا قرار. ما زال ضميرك مرتاح، أهم شيء ضميرك مرتاح. يعني أنت لا عم بتفبرك، لا عم تشتغل أجندة، لا أنت عم بتزور إخبار. الحمد لله نحن مصداقيتنا فوق كل اعتبار. أنا بس يعني عمال بسأل الأسئلة دي لأن بالنسبة لي موقع إن حد يبقى رئيس مجلس إدارة لقناة على الديجيتال وقناة كلها حاجات سياسية، في حاجات كتير جدا نحن منها مش ديجيتال سياسية. بس، نحن ديجيتال ولينير كمان. طبعا يعني نحن بنطلع على 3 أقمار صناعية. مظبوط. فأنا متأكد إن التحديات بقت بطريقة مختلفة، لأن السياسة برضو قصصها مختلفة تماما برايا أصلا. فأنا عشان كده أنا مش قادر أتخيل هل بيبقى فيه ضغوطات معينة، هل بيبقى فيه ضغوط. يعني اجاني يعني بيجينا بعض السفراء بيسجلوا بعض الاعتراضات على التعاطي بأخبار إنه بلاش تفوتوا في المواضيع هم. ما في. حساس. يعني أنا اليوم قناة غير موجهة، أنا مش قناة موجهة. يعني إني أنا بس بطلع تقلك تمام. الشمس أشرقت والعصافير تزغزغ، في حدث بدي ألحقه الحدث، إذا كان لصالحك أو إذا كان مش لصالحك. أنا اللي بيهمني الحدث، ما بيهمني أنت شو مستفيد من الحدث. المهم أنا لا أفتري. هم. وفي حال لا سمح الله لضعف معلومة، لضعف مصدر، لمعلومة مش دقيقة، يعني نحن نعتذر دائما. وأنا لا أتحمل مسؤولية ضيف طلع معي هو قال شغلي. يعني نحن أوقات بيهاجمونا على ضيف، طلع ضيف خي شتم بطوني خليفي أو هاجم طوني خليفي، تنزل علينا نحن الشتائم. خي أنا شو خصني؟ واحنا كمان هذا ضيف يتحمل مسؤولية كلامه. بيحصل معانا طبعا. طيب طبعا. بتختار الناس اللي بيقدموا برامجك ازاي؟ لان احنا دلوقتي اللي بيتفرج علينا في شباب كتير قوي حلمهم ان هو يبقى مذيع او يبقى انت رح اعلامي. تتفاجئ اني انا بالبداية طبعا عملنا كاستنج لعدد كبير، في شخصيات طبعا اعلاميين معروفين ما بدهم كاستنج، تفاوضنا نحن وياهم لنجيبهم للقناة. ولكن اخر فترة اكتشفت انه في مواهب كتير مدفونة. يعني انا وماشي بالمكاتب في بروديوسرز، في محررين، في كذا، اطلع اشوف انه هيدا قادر يعمل برنامج، اعطيه الفرصة يطلع على الهواء. اليوم هني من نجوم المشهد، اليوم صاروا هني من نجوم المشهد اللي بيطلعوا على الهواء. وهم ما قدموش ان هم لا يبقوا لا، مذيعين. رحت انت كانوا يا بروديوسرز يا محررين يا اسيستنت يا كذا، فاشتغلنا عليهم شوي، واليوم صاروا ما شاء الله عليهم. ايه الحاجات بقى اللي اشتغلتوا عليها؟ يعني لو واحد دلوقتي عايز يبقى اعلامي او مذيع، ايه اكتر حاجات المفروض يروح يشتغل عليها؟ انا ما بقدر اقول لك بالمطلق. يعني انا كنت ابعته يعمل كاستنج، يطلع على الهواء، صوروا فيديو، جيبوا لي الفيديو، تشوف شوف إيه اللي الفيديو، ناقصه. شوف الثغرات وين، نقاط الضعف وين، الامور اللي لازم يحسنها وين، ابعت وراه نشتغل عليها. بس هيدي بتفرق من واحد لواحد. ما في شيء اسمه عموميات، ما في انه انت لانك مذيع لازم تكون هيك، لا، انت بتطلع مثل منك، وانا بصحح فيك الامور اللي بدها تصحيح اذا كان هناك امور بدها تصحيح. بس انه اليوم في كتاب ورقه وقلم انه تكون مذيع لازم تفرق شعرك على اليمين ولازم تحرك ايدك الشمال لا هودي راحوا انك تقعد على الكاميرا هيك. اليوم خلاص خلصت. فاليوم المهم الاداء، الكونتنت اللي انت عم بتقدمه، الطريقه اللي عم بتقدم فيها، هيدا اهم شيء. طب انت دلوقتي عندك قناة تلفزيونية المشهد، ونفس نفس المحتوى فيها طبعا. اللي فيها هو اللي بينزل صحيح ديجيتال او اونلاين. صحيح. المشاهدات او الاهتمام الاثنين اونلاين اونلاين اكتر طبعا.
ما بقى في تلفزيونات حدا بيحضر طب كتير. ليه سايب التلفزيون؟ سايبه لانه التلفزيون هو المرجع. اليوم انت لما يكون عندك تلفزيون، انت بالنسبه في كتير ناس مثلا بدنا نعمل معهم مقابلات، سياسيين ورجال كبار، اول سؤال بيسالوك اياه، انتوا على التلفزيون ولا لا؟ انتوا بلاتفورم ولا تلفزيون؟ عشان هو اذا مهتم بالتلفزيون. اذا بتقول له بلاتفورم ما بيطلع، رغم انه فعلا. الاكثر انتشارا. هو لما بده يحضر حاله ويشوف قد ايه جايب متابعات بيروح على البلاتفورم، ما بيروح على التلفزيون. بس التلفزيون هو اليوم لسه برستيج. برستيج. مم. برستيج. للايمج بس، مش للإيمج وعشان توصل للناس برضو اللي هي لسه ما دخلتش عالم طبعاً. الاونلاين يعني طبعاً. في العالم العربي. طبعا في ناس بعد ما دخلت عالم الأم. بس هل ده بيبقى مفيد ان حضرتك بتاخد الكونتنت من التلفزيون وتحطه كمان على الديجيتال، طبعا فبقى اي حضرتك تقدر تجيب الناس كلها؟ بس انا اللي عملته شو، انه الانتاج تلفزيوني صار ديجيتال. يعني انا بصور للتلفزيون ديجيتال، اوكي. يعني بشتغل برامج التلفزيون ديجيتال. اكنها اصلا رايحه ديجيتال مبدأ. ديجيتال اولا. يعني صار التلفزيون درجة تانية بالنسبة للديجيتال. يعني نحن بالنسبة لنا ديجيتال فيرست. يعني حتى الفيرتيكال والهوريزونتال كله يصور على انه هيدا رايح ديجيتال، ناخده بنعرضه بكاميرات ديجيتال كله. لا انا عندي كاميرات عادية، عندي برودكشن تلفزيوني 100%. والله. طبعا عندي استوديوهات كبيرة وكاميرات كلها روبوتيك لا عندي بس ليه طيب؟ ما latest هو technology. بزنس وايد. انا كنت عايز اسالك على حاجه صحيح، وانا بعمل بذاكر عن المشهد. كان في حاجه بيقولوا عن ان انتوا عندكم حاجه مميزه جدا، ان انتوا بتحطوا تكنولوجي معينه ان المشاهد يبقى هو بيتفرج حاسس ان هو عايش في قلب الخبر اللي بيحصل من الافتراضيه، تكنولوجيا واقعيه، حاجه كده. رياليتي. في Augmented اجهزه reality يعني؟ لا في حاجه كده باجهزه معينه بيقولوا لي موجوده في المشهد بس. لا نحن اللي يمكن عم يشتغلوا عنا الفيرتشوال، هي لبعض الاستوديوهات اللي نحن بنستخدمها، هي تقنيه، هي اذا بدك تقنيه من اجدد التقنيات التكنولوجيه للفيرتشوال، اللي للاستوديو اللي انت بتشوفه كانك قاعد باستوديو 3000 متر. اي هو ده اللي انا بتكلم عليه. ونحن ده ايه ده بقى؟ نحن قاعدين بغرفه قد هي على الجرين سكرين، على جرين سكرين، يعني الشاشه الخضراء اللي بتفوت عليها بس هيدي موجوده قديما. بس نحن رحنا اخذنا يعني the latest technology بهيدا الموضوع. اشتريناه وعم نشتغل عليه. يعني انا بطلع لك هلا من هاي الكرسي بتتخيلني طالع من نيويورك. يعني زي زمان الجرين كروما بيقولوا كروما قديما. هلا التكنولوجي هي جوات غرفة الكنترول، يعني جوات الميكسر، جوات اوضه المخرج اللي بيسموها. يعني هونيك تصنع كل هاي. انت بس عليك تصور بغرفة خضراء. كل بقى يعني النهارده كل التقنيات الجديدة دي حضرتك شايف انها فعلا ساعدت المشهد ان هي اصلا توصل للجمهور اكتر؟ طبعا. يعني الصرف في البرودكشن بيفرق. ما هو يتقلك شو، هي مش بس انك توصل للجمهور اكتر، في عندك صورتك. يعني انا اليوم لما تحط صورة المشهد تلفزيون تطلع لك صورة يعني very high quality، ألوانها، صورتها، النقاوي تبعها. ما هيدي كمان إلها برستيجها، من إنك تطلع مغبش والكاميرا مش عارف شو طبعاً والإضاءة مش عارف شو. يعني نحن عم نشتغل very professional. نحن حوالي 300 موظف في المشهد، 22 برنامج مظبوط. يعني ببدايتنا، يعني نحن بلشنا حوالي 30 بيتهيألي 30 بس برنامج. نحن بلشنا ب 300 موظف. يعني مش بلشنا ب 20 و30 ابتديتوا ب 300 موظف. ابتدينا يعني نحن بلشنا قناة محترفة إلى أقصى الدرجات، ولا نزال الحمد لله بتطور. يعني نحن مش منصة، مجرد منصة إنه نعمل أي إنتاج وبيطلع. يعني أنا اشتغلت بأهم تلفزيونات عربية. اليوم المشهد التقنيات اللي فيها أهم من التلفزيونات اللي أنا انطلقت منها. أنا عايز أسألك سؤال بيزنس في موضوع البرودكشن ده، في موضوع الانتاج. إني أنا زيرو بالبزنس. إلي نجرب دلوقتي. احنا ابتدينا حلقتنا ان احنا بنقول ان الكونتنت او المحتوى هو اهم حاجة في الدنيا، وان دلوقتي كل الناس تقدر تصور بكاميرات الموبايل وهكذا وهكذا. طبعا انا ما بتكلمش على المستوى ده، بتكلم على مستوى اكبر من ده بكتير. بس ليه ممكن تروح وتصرف فلوس كتيرة جدا
عشان كواليتي انت تقدر تجيبه بحاجات اقل وتوفر فيه فلوس وتجيب كونتنت كريتور اكتر وتعمل افكار اكتر. من ناحيه المعد انا بتكلم دلوقتي انتاج بحت، معدات واضاءه واستوديوز وتكنولوجيز انا بذكرك عندي تلفزيون، لعبه السوشيال ميديا بتصوره بتليفونك، تلفزيون تختلف، نشرة الأخبار تختلف. أنا تلفزيون إخباري، أنا 60% إخباري، ما فيك تلعب. ومع أني أنا أستخدم تقنية الموجو اللي هي المراسلين عبر التلفزيون عبر التليفون، أنا ما عندي مصورين برا، أنا المراسل بتليفونه بتقنية اسمها الموجو. نحن أول تلفزيون استعملها، هيدي كمان ديجيتال ستايل. أنا اليوم ما فيك تعمل قناة إخبارية، تعمل بريكنج نيوز، تعمل اللي هن ببرودكشن على التليفون داخل الاستوديو او بكاميرات صغيره، مش او قصدي تليفون يعني، بس قصدي او باستوديوهات صغيره. اليوم قناه الاخباريه بعد ما صار الديجيتال بتتابعها ديجيتال، بتتابع الخبر يمكن على الديجيتال، بس التقنيات المتصوره صناعتها هي صناعه تلفزيونيه بحت. بعد ما صارت صناعة المحتوى الإخباري والتغطيات الإخبارية والديجيتال، بعد ما صارت. وإيه اللي موقف؟ ليه التغير والتقدم ما بيحصلش في الحتة دي؟ يعني اليوم بعد عندك يعني مسلمات معينة، يعني اليوم الرياضة البي ان سبور ما فيها اليوم تصور ديجيتال المباريات لا طبعا، بس عشان دي الحركة طيب. ولما تكون انت عم بتصور بريكنج نيوز وبرامج اخبارية وكمان يعني هودي اللي اذا بدك هودي اللي ابقوا على الشاشة موجودة، وهيدا السبب الاساسي اللي نحن متمسكين بالشاشة. يعني انا براقب وقتها نسبة المشاهدة لما يكون عندك بريكنج نيوز، تغطية إخبارية، تغطية سياسية، مشاهدات التلفزيون ترتفع. ليه؟ العالم بتقعد على الشاشة تحضر، بيفتح قناة الأخبار يفضل قاعد. خلاص. يعني سياسي ورياضة هن إذا بدك بعدهم الأكسجين اللي عم بيعطي حياة أطول للشاشة العادية، لأنه أكتر لايف كمان. لايف فاللايف بتبقى التلفزيون أوقع. هو حضرتك لما بتشوف يعني احنا عارفين من اليوتيوب ان ممكن بتشوف من انهي بلاد بيجي اكتر فيورشيب وكده. في القناة جاية منين اكتر حاجة؟ لان عارف ان انتوا في كل الشرق الاوسط. من مصر. من مصر على كل القناة، ولا في برامج معينة اللي هي اكتر يعني برامج نحن بنشوف يعني هو يعني فينا نفوت على كل برنامج بس يعني مش دايما بنعملها. انا باخد عنا من مصر، عنا من السعودية، عنا من الجزائر، عنا من المغرب. عندكم ليبيا كمان ايه بس مش بالتوب 5 يعني بالتوب 6. مثلا باحداث سوريا، هلا نحن بسوريا اليوم المشهد ترند بسوريا. ما انا عارف انتم مغطيين الموضوع يعني. وقت احداث غزة كمان، وقت احداث لبنان كمان. فلا الحمد لله. بعدين بتتفاجأ انه الجاليات العربية الموجودة بكندا، بامريكا، باستراليا، باوروبا كله بيفوت. وهذا المنيح اللي بيفوتوا لانه فيها فلوس. اكيد ما يفوتوا من يعني يا ريت. لانه غير مصر ما كتير عالي. لا ما كتير. ايه ده مصر ما كتير ما جاتش. لا مثل لبنان، مثل بعض الدول يعني حتى 35 سنت وحاجات كده. بس لما يجيك مشاهدات من أمريكا ومن أستراليا ومن كندا ومن أوروبا، السويد ومن السعودية ومن الإمارات، بيجيك أرقام مرتفعة. بس برضو في حاجات زي في منصة سياسية أكتر، هل معظم الفلوس أو كل الفلوس جاية من اليوتيوب، من البلاتفورمز، ولا برضو بيبقى فيه سبونسرز وكلام من ده؟ قنوات في الأخبار؟ لا طبعا. بتعملوا إيه صحيح؟ بتجيبوا فلوس إزاي من على طبعا التمويل هو بيبقى محطوط على سنوات معينة. يعني ما في بروجكت بيجيب فلوسه أو بيجيب فلوس من أول سنة وتاني سنة وثالث سنة. ما أنت بدك تنتشر العالم. طبعا أكيد. أوكي، نحن هلأ بلشنا نفوت فلوس. يعني هلأ بلش في معلنين يفوتوا، سبونسر يفوتوا. أوكي، فابتدى يفوت. أوكي. حتى مستوى المدخول على السوشيال ميديا بلش يعلى. بس طبعا بدك وقت لتقدر. أكيد طبعا. لا أكيد لتقدر. بس على التلفزيون إزاي بتدخلوا فلوس لو هو الموضوع سبونسر رعاية؟ في الأخبار؟
في الحاجات الإخبارية ليك كمان. إخبارية، انا عشان كده بسال لان هو حاجات إخبارية كل الشركات بتهرب من أنها تحط فلوس أو دعايات بالظبط بالبرامج السياسية والإخبارية، بالظبط. لأنه تتجنب أنه أنا يمكن سياستي تكون معارضة طبعا لسياسة الشركة اللي يس. بدها تحط فيها. واللي ينفع النهارده ممكن كمان شهرين الناس تشوفه. لهالسبب أنا لما كان المشاورات بالبداية إنه هذه القناة بتكون قناة سياسية بس وكذا واحد، أنا كنت مصر دائما ترفيهية، يبقى في إني ترفيه. برجع على فكرة الهايبرد. أنا دائما بكل شيء بالحياة في إكزيت، في باب للخروج، للانتقال، لسويتش، تعمل سويتش. ما بسكر على حالي بغرفة وبزرب حالي فيها وبصير أسيرها. يعني أنا كنت عارف إنه قناة إخبارية اليوم بالإمكانيات اللي كانت موجودة معنا لا رح تقدر تنافس جزيرة، ولا رح تقدر تنافس عربية، ولا رح تقدر تنافس سكاي، ولا رح تقدر تنافس كلهو. فكان الحل الوحيد أنا أني يكون موجود سياسيا وأقدر مرر رسائلي السياسية للناس اللي ما بيتابعوا سياسي ببرامج أخرى. فكان خياري تبقى عامل ميكس كده. طيب أنا اليوم مثلا أهم رسائل سياسية مرقت عن سوريا كانت ببرنامج محمد قيس. طلعنا الفنانين السوريين وحكيوا سياسي، ما أيوة جبرته للمشاهد يقعد يحضر لي برنامج سياسي لإلي تأحكي سياسي ببرنامج فني. سلافة وخرجي حكيت، باسم يخور حكي، ما بعرف مين ومين مكسيم. يعني استعملنا المنبر الفني حكينا فيه سياسي. مع هبة حيدري استعملنا المنبر الإعلامي، استضافة إعلاميين وحكيوا سياسي. حتى بالرياضة مع لطفي الزعبي استخدمنا رياضيين حكيوا سياسي. هيدي كانت أهمية الفكرة اللي أنا أصريت عليها، وكان ما كان بدهم إياها بالأول. يعني أحد الأشخاص اللي كان هو كمان مشرف على إدارة هذه القناة أو تأسيسها كان دائما يقول لا ما بدي. طيب شو ما بدك؟ إذا بدك تعمل قناة إخبارية 100% تتنافس الجزيرة والعربية وسكاي بدك تدفع مليارات الدولارات. طبعا. بدك تعمل شيء بيشبه طوني خليفة. أنا مني سياسي، يعني أنا مني شخصية إعلامية سياسية. بدك تجيب حدا تسلمه تلفزيون سياسي بدك تفتش على حدا غير طوني خليفة. بدك تعمل شيء بيشبه طوني خليفة بدك تعمل اللي عملته أنا بالمشهد اليوم المشهد تشبه طوني خليفة. هي فعلا إذا بتجيب تاريخي لما بتقولها كده هي فعلا شبه. فلما سئلت بأحد الاجتماعات بمجلس الإدارة هناك انتقاد لإلكن إنه أنتوا بلا هوية، قالت لي كانت من الانتقاد. قلت له صح. قال لي شو الحل؟ قلت له الحل إني أنا صنعت المشهد أو هوية المشهد قناة هويتي إني بلا هوية. أنا أصريت أن أصنع هويتي إني أكون بلا هوية، يعني هي بلا ما هوية حدا دي يقدر هوية يصنفني مطرح. حتى بكرة لما بدك تبيعني إعلانيا إذا صنفتني سياسي ما رح تقدر تبيعني. مظبوط. وإذا صنفتني فني راح أفقد مصداقيتي بالسياسي، ما بقى حدا يتابعني سياسي. طبعا. فإني أكون هويتي بلا هوية هي كانت أهم تحدي كسبته الحمد لله. وإذا بتشوف اليوم قنوات سياسية كبيرة بلشت تفوت على برامج فنية وبرامج صباحية وبرامج مسائية صح. وبرامج رياضية وبرامج واحد. يعني اللي كان ممنوع بالأول شافوا أنه تجربة المشهد تجربة ناجحة، بلش الكل اليوم يعتمد على تجربة المشهد بفارق الإمكانيات طبعا. أخبار الراديو إيه في كل ده؟ طب لحظة بس، أنا سؤال عام بره المشهد. القنوات الإخبارية زي الجزيرة والعربية والحاجات دي الناس ما بتعلنش عندها عشان ما بيبقاش عايز يحط المنتج بتاعه إن هو في أجندة معينة. اليوم مثلا في توجه سياسي معين في تلك القناة. أنا اليوم شركة لنفترض شركة مأكولات، أوكي؟ طيب هذه القناة عندها توجه ضد سوريا، توجه ضد لبنان، توجه ضد إسرائيل، مش هيبقى عايز توجه ضد أمريكا، توجه ضد. لما أنا أحط البرودكت تبعي على هذه القناة المناطق المتضررة من سياسة هذه القناة رح تتسبب بضرر المنتج تبعي. إني أنا أعلن وشفنا المقاطعة وما المقاطعة مزبوط. آخر فترة. يعني فصارت الشركات تتجنب إنه خيي بلا وجعة الراس.
انتوا اعملوا السياسي اللي بدكم اياها، بس انا غير ملزم. انا بحط اعلاني على برنامج بتستضيفوا ترفيهي. فيه فنانين ورياضيين ازاي بقى بيعملوا فلوس بما مين؟ ان هم القنوات الاخباريه دي؟ اعتقد انه هي ممولة سياسيا، يعني في تمويل سياسي. اوكي. اليوم تمويل سياسي هو اللي عنده القنوات الإخبارية الكبيرة، جهات رسمية كبيرة، دول تمول تلك القنوات. يعني هني مش عاملين، يعني الجزيرة مش فاتحين قناة ربحيه. تيجيبوا مصاري من فهي بتبقى تمويل. من إعلاناتها. هلا بخففوا من النفقات تبعهم ببعض الإعلانات، ولكن هي قنوات كبيرة إلى تمويل رسمي. انا كنت بسأل بس على ان احنا قلنا ان التلفزيون دلوقتي عرفنا حالته عامله ازاي، والديجيتال بقى فين، الراديو فين بقى دلوقتي؟ الراديو أنا دايما كنت بقول آخر من سيلفظ أنفاسه هو الراديو، مع أني أنا عشق كبير للراديو. أنا ما انا بداياتي عشان كده كانت بسألك، بالراديو، انا عارف حياتي بالراديو. وأنا بقول لهم إذا يوما ما قررت الاعتزال نهائيا ممكن أفتح إذاعة وروح أقعد بالراديو. الراديو ما زال في سيارات ماشية على الطرقات، الراديو ماشي. بس أنا بشك اليوم إنه في حدا بيسمع راديو خارج السيارة وخارج زحمة السير وخارج الطريق. حتى هلأ بالسيارة بلشوا يستعملوا، يعني سبوتيفاي يا بيحطوا وحاجات كده. بودكاست ويسمعوا انغامي ويسمعوا وسبوتيفاي. أبل بس بودكاست. اليوم بمعظم الأحوال العالم بتدور راديو لما تصير بالسيارة. إذا ما معك سيدي لك بتحب أغاني معينة حاططهم، تفتح راديو بتسمع. بتصور الراديو ما زال في سيارات وزحمة سير، الراديو ماشي. على حاجة كنت سمعت حضرتك قلتها قبل كده، ويعني هرجعك ورا شوية. قد ايه ان حضرتك كنت بتشوف في البداية ان الانتقال كان من الراديو للإذاعة، قصدي للتلفزيون والمراسلة، وان ازاي ان الحظ كان نوعا ما كان بيلعب دور كبير جدا. مش نوعا ما، أنا حياتي الإعلامية كانت حظ 100%، 100%. ولكن كفاءتي ثبتت حظي، ولكن كل تجاربي كانت حظ. كانت حظ، يعني ما فيش حاجة رحت لها كان، يعني تخيل أنا رحت قدمت في أول بداياتي، كان بعدني عم بدرس، رحت قدمت، طلع الرابور إنه أنا لا أصلح إني يكون مذيع. اللي عمل الرابور فيه زميل هو طلع براسه وقتها، كان هو مسلمينه إدارة بتلفزيون إنه هذا لا يصلح أن يكون مذيع. كان تلفزيون درجة 10 كمان بلبنان. اوكي. وهو صديق، مفروض كان يكون صديق جدا. بهذا الوقت أنا كنت مقدم كمان طلب على LBC. ثابت إنه بالLBC كانوا عايزين ريبورترز، لأنه كان في انفتاح بلبنان وقتها، خلصنا من شرقية وغربية كذا. تمام. فراحوا جابوا شو ما في طلبات مقدمة وأخذوهم. تمام. كنت أنا بيناتهم كمراسلين. في LBC اللي هي أقوى بكتير جدا من القناة بس التانية. وقت اضطروا ياخدوا، ما قعدوا وعملوا لك مش بقى اوديشنز وكده. فرحت لما طلعنا على الهواء، تمام، تبين اني انا افضل من كتير ناس موجودين، اخذوني. بس لو ما اجت ضربة الحظ هيدي انا ما فتت. لما نقلت من الاخبار هذه ما بخبرها، انا مراسل. ثابت بهيدي الليلة بالذات انا مناوب. نحن كانوا يحطوا مراسل اللي هن مصنفين درجة تانية، مش أولى، درجة تانية، بيقعدوا وقت نشرة الأخبار هي ماشية على الهواء، هو بيناوب لقوم يصير فيه أي حدث أو أي شغلة تيغطيها. أنا كنت مناوب يومها قبل الهواء ب10 دقايق. هلأ بتزعل مني زميلتنا، دايما بتقلي بتذكر فيها. علقت هي والكوافير، ضربوا بعضهم، حملت جزدينا وفلت. وصلنا على الهواء ما في مذيع، أنا بس مناوب وانت فوق. مناوب طبعا، فخش بقى نزال زيع النشرة. بس أنا شو كنت بزيع أخبار بالإذاعة. عشان هيك كنا عم نحكي على أهمية الإذاعة. الإذاعة هي الأم بالأسس طبعا. نزلت زعت النشرة، قلت خلاص شو بدي أخسر، أنا مراسل درجة تانية هيك. نزلت زعت النشرة بيرفكت ولا غلطة. بيتصل رئيس مجلس الإدارة بيقول لهم ليش هيدا على الهواء؟ قالوا له صار هيك. سبتوا صرت مذيع نشرة أخبار. بالليل راجع هو نفسه، كان بالمطار وراجع على البيت. كنت أنا عندي برنامج على الإذاعة بستضيف فيه ناس واتصالات ومزح وضحك تمام.
هو بده يعمل برنامج برمضان، كانت LBC طالعة فضائيا، فعم يبرموا على حدا يقدم. بدق لمدير الإذاعة بيقول له مين هذا الشاب اللي عندك على الهوا عم بيعمل قال له هالبرنامج؟ ده اللي كان قال له هيدا مناوب مذيع عندك. الأخبار عندك. الراجل ده ورايا. قال له هيدا مذيع الأخبار عندك. بعت وراي تاني نهار قال لي بدك تعمل برنامج برمضان معك جمعة. هي شو برنامج شو؟ قال لي مثل كنت عم تعمله على الإذاعة. هاتولي الولد ده، عارف انت جانا اتصالات بيان وما- التالي قلت له محمد ايه هنيدي. والأخبار؟ هاتولي. قلت له أنا مذيع أخبار. كيف؟ قال لي بتخلص رمضان ترجع على ترجع. الأخبار. قلت له وعد؟ قال لي وعد. طلعت ببرنامج سميناه بتخسر إذا ما بتلعب. انا سمعت عنه إن هو كان مكسر. نقي رقم بسأل سؤال، ربحتي مكواية ربحتي غسالي. أول يوم تاني يوم أنا قلت شو عملت بحالي، إنه ضرب الحظ معك ضربي، قدرت توصل تكون مذيع أخبار. كيف رجعت وقعت هيدي الوقعة إنه غسالي وقع. هون نهار نازل على غسالة الطريق، ومكوى وبتاع. نازل على الطريق، الناس توقفني بالشارع بدهم يتصوروا معي، وهيدا يعمل كذا. بعد شوي صاروا يتصلوا من وزارة الاتصالات انه بليز وقفوا هيدا البرنامج، إيه ده؟ عم تقطع الخطوط بهذا يا الوقت أبيض. على الضغط، السنترالات ما عم تتحمل. يا خلص رمضان، جيت ارجع على الاخبار، بيطلع فيي بيقول لي اخبار مين بقى معنا؟ اخبار مين بقى؟ قلت له اخبار. قال لي اخبار مين؟ قد ايه بتاخد؟ بعدني فايق. قلت له باخد $870 كان معاش. قال لي اضربهم ب10 ونسي الاخبار. لا والله ولعت. ايه اضربهم ب10 يعني. إيه الرقم ده؟ بوقتها ايوه ايه ده بوقتها. وقال لي الكريم خد. صرنا نجي على دبي نعمل شهر التسوق، وين ما نروح نجمع له. طيب هي مش حظ؟ هذا كله حظ، بس كفاءتك ثبتتك. يعني لو انا طلعت وفشلت رحت، لو انا طلعت عملت مذيع وقعد بالنشرة 100,000 غلطة رحت. كله الحظ. حتى المشروع المشهد حظ. انا حطيت المشروع لشخص، قلت له انا عندي فكرة نعمل ديجيتال كذا كذا كذا، وراحت. ماشي. بدق لي من امريكا بقول لي المشروع بعده قائم براسك. قال لي لقيت لك حدا بيهمه هذا المشروع. مين؟ قال لي فلان الفلاني، راح تروح تجتمع معه بدبي، هو موجود بدبي وبتحكوا بهذا الموضوع. جيت بعدين انا قلت لو انا مني عاطي هيدي الفكرة لهيدا الشخص، وهيدا الشخص التقى بهيدا الشخص بامريكا، شو كان الحظ بحياة كل انسان. الحظ فعلا في حياة كل انسان، بس كفاءتك هي اللي بتثبت. طبعا. والفرص بتيجي لكل الناس. لا مين اللي بيعرف لا يمسك فرص مش الفرصة؟ لكل الناس. لا أنا أكيد اليوم في ناس ببيوتها أهم من طوني خليفي بمئات آلاف المرات، عندهم الإمكانيات وعندهم الموهبة وعندهم الثقافة أهم مني بكتير، بس ما فتح لهم فرص، قاعدين ببيوتهم اليوم. لا أنا ما بوافق. طب واللي بيجي له فرصة يجي- ازاي يقدر يمسك فيها ويستغلها ويطلع عليها؟ إذا عندك الكفاءة، إذا تمتلك الكفاءة. بس في ناس عندها كفاءة وقاعدين في بيتهم دلوقتي ما- بعد لأنه- ما جات لهم الفرصة. ما أكيد ما إجتهم الفرصة. رجعنا لكم من البريك او أخدتوا من تايم أوت؟ اخدنا تايم اوت. اقول لك ليه بقى بناخد تايم اوت؟ أنا بقول لك لأنه لما يكون الفريق ايوه مهزوز شوية بيطلب له الكوتش تايم اوت علشان يجمع الصفوف. انا هقول لك طيب شو قال لكم الكوتش؟ احنا دايما في البودكاست الناس بتيجي بطريقه، وبعدين فجاه الفريق العمل بتاع الشخص اللي موجود بيحسوا ايه ده، طب ما الحلقه حلوه وماشيه، ده بيتكلم وبيقول ففجاه بنلاقيهم جايين لنا بره وبيتكلموا معانا. كنا احنا واقفين بره انا وكريم بنتكلم على ايه، على اول الحلقه بتاعت حته اوضه النوم. قعدت اقول له اشيلها ولا احطها، قال لي طب هنتفرج عليها تاني. حنقايض. قام دخل حد من فريق العمل. لا حنقايض. هنشوف بقى هل هنشيله دي هنشيل الحتتين ولا هنسيب بس مش عارف اشيل ايه. واحنا بنتكلم كمان في المشوار المهني، ما طلعناش بره الخط المهني خالص بتاع معاليك، ونرجع لورا زمان. وحضرتك مثلت في مسلسل مش ذاكر. لا مثلت في مسلسل باين كان في اوضه نوم باين. انا مثلت. انا خلي بالك انت فاكر كنت بتشكر اليوتيوب من مين؟ شويه، فاحنا ممكن نخش على اليوتيوب نجيب المشهد عادي. مثلت مع مين؟ ده بعد ما اتقبض عليك ده مش ده مش موجود. ده مش موجود المشهد. فريق العمل أصلاً. بيعشقك. ده مش موجود. ده شريف. ده اي اي ده الاي اي ده شريف لانه كان يروح يحضر المشهد ده تحديدا. شريف. ايه اللي حصل بقى في ما حصلش حاجه. ما هو انا مش واعي ايه اللي حصل. اوكي. وبعرف انه تاخر جوازي 6 شهور بسبب المشهد ده. مش كده بقت قناه المشهد. انا مش هنسى اليوم ده. لا انا على اساس مشهد عادي
وخلاص إنه مشهد إني أنا بخون لازم نستعمل الكلمات علشان ما تتقطعش وتتاخد لوحدها على السوشيال ميديا. مم. بالمسلسل هو أنا لازم ألعب دور الخائن. ايوه أوكي، أنا فاكر إنه بيقطع لقطة، مم. طلع إنه 90% من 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 المسلسل المسلسل في هو المشهد ده. خيانة في فعمل لي مشكل. اوكي مشكل عمل لك جامد. كده فكان في نفس الحته اللي احنا بنتكلم عليها في اول الحلقه اللي بتصور فيها اللي هي كنت. اوضه النوم. اوكي حلو طب كده، بما احنا إن- عندنا حاجه قصاد حاجه. لا اتفرج بقى على الحلقه واشوف نشيل الاثنين ولا نسيب واحده. لا، هي الفترة دي انه اجت قبل زواجي بشهر او شهرين. فبتدخل مراتي عند ابوها بتقول له طب هعمل ايه دلوقتي؟ انا مراتي محامية وبتروح على قصر العدل وقضاة. هعمل ايه دلوقتي لا ابو انا قلت لك. مش انه دافع عني، لا انا قلت لك، ما تفوتيش الفوتة دي. انا قلت لك انت رايحة فين. حضرتك كنت رياضي جدا صح؟ صح. كنت بتلعب رياضة ايه؟ كرة طائرة، انا بلعب كل الرياضات. هم. يعني أنا بلعب كرة طائرة، يعني كنت محترف في الكرة الطائرة، بس بلعب كمان فوتبول، بلعب باسكتبول، بلعب كرة طاولة، تنس. بس كان اكتر حاجة الكرة الطايرة. كرة طائرة. وحضرتك وقفت او صار معي مشكلة نفسية، مش عارف حصل إيه. كانت بمباراة، عم نلعب مباراة غبت فيها عن الوعي، فقدت الوعي و... ونعمل لي كل اللي لازم، وما كانش في شيء يعني أبدا. يعني ضغطي كان منيح وكل شيء كان منيح، ممكن كان ستريس او مني اكل او شيء. تاني نهار رحت العب تنس الصبح، حسيت انه بده يصير معي مثل ما صار امبارح، بس هون ما في حدا. امبارح كان في ناس حد جمهور يشيلوني. لبست ثيابي وغدرت. بعدها بيومين كان عنا مباراة تانية. لما دخلت الملعب بدنا نعمل التحمية، طلعت بده يرجع يصير معي مثل ما صار قبل. أخذت الشنطة ومشيت بدون ما حدا يعرف. كنا بسنة 97، ومن يومها لليوم ما بعمل ولا أي مجهود رياضي. عندي فوبيا على، يعني أنا حدا حياة الرياضة، بعشق الرياضة، مشي ما بمشي. ايه ده، بسبب هاي غريبه الفوبيا قوي. غريبة. أنا بعرف. وما عرفتش ما سببها. تركت طبيب إلا ما رحت لعنده، ما تركت دواء إلا ما أخذته كذا، لأنه هي رجعت ترافقت بعدين بشيء أسوأ بعد هذا الموضوع. قد ما عملت التالي كانت البداية. بعدها ما عاد اطلع بطياره، ما عاد اطلع بمصعد، ما عاد اطلع بدرج، ما عاد فوت اماكن مظلمه وفي موسيقى، ما عاد. خلص صارت مثل كرة تلج وتكبر. ضليت يعني عانيت مزبوط بهذا الموضوع، واجاني ظروف عائلية سيئة، توفى الوالد، توفت الوالدة، الله يرحمه. فمثل ما بيقولوا زاد الضغط. الهم. بس بعدها المفارقة يعني قدرت أطلع من كل شيء. يعني رجعت أطلع طيارة، رجعت أطلع مصعد، بطلع درج سيارة، ما كنت أطلع، ما استرجي على كوبري، أطلع بالسيارة كوبري؟ أخاف. العلو كله رجعت تخطيته إلا قصة الرياضة. إلا الرياضة. بيقول لي أحد الأطباء، قال لي لأنه هي كانت السبب المباشر، ممكن إنه دي آخر حاجة بتطلع منها، لأنه هي ما بعرف. أول حاجة حصلت لك فيمكن ممكن، بس أنا حاجة. أبدا يعني ما لغاية دلوقتي. وابن حضرتك دلوقتي رياضي. قالوا لنا ان هو بيلعب فوتبول وبيلعب بادل دلوقتي. راح كان هيحترف صح؟ كان للدرجة دي شاطر؟ كان جيد، بس ودلوقتي بطل؟ لا بيلعب بادل هلا. اوكي، ماشي حاله بالبادل. اللي كلنا بادل دي رياضة الجميع. بس مع اني بعرف انه افضل استثمار اليوم هو الرياضة. بس ما بدي اظلمه، يعني صرت حاسس حالي اخر شيء ان اللي انا انحرمت منه بدي اياه هو يعمله تأرضي انا غروري، بركي هو ما بده فتركته. بالاول كنت اخده على السويد، اخده على هولندا، يعني وين في كامب، وين في كذا. بعدين حسيت حالي اني انا عم بحمله تقل اكبر منه هو، يعني هيدي رغبتي انا، مش يمكن ما تكون رغبته. فتركته يرجع يعمل الرياضة على حجمه، على قده، بدون باختيار. باختيار. طب كإعلامي أو كمذيع
عامة في الوطن العربي بالذات، لأنه مكون من بلاد كتيرة جدا بلهجات مختلفة، ولكنها كلها لغة عربية، لكن الأكسنتس أو صحيح. اللهجات مختلفة. قد إيه الإعلامي أو المذيع محتاج يبقى واخد باله هو بيتكلم إيه في أنهي بلد بأنهي لهجة عشان ما يتفهمش مش غلط. راح خبرك الخبرية، ما عارف وين بدك توصل. هي بخبرها برات مصر لا. طب ما تقولش لا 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 لا. الموقف، بس ما تقولش الكلمة. لا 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 لا. طب قد إيه الواحد لازم ياخد باله؟ هي مش قصة تاخد بالك، هي قصة ثقافة لهجات. ثقافة لهجات يعني الكلمة عنا هي اللي قلتها أنا بلبنان مصدر قوة. يعني لما تقول لسيدي أنت كذا، يعني عم بتقول إنه أنت امرأة قوية ب100 أسد. كالأسد. لما تستعمل العبارة هنا لما تستعمل العبارة هنا تفهمت. يعني أنا ما بقيتش أسمع في اللحظة دي إلا يا ابن التوت. أنا توت يا ابن التوت، أنت توت. إيه، والشباب ركضوا عليا سيد تقول لها كده. أنا قلت إيه؟ أنا مش عارف. لا دي كلمة ما بتسواش هنا. طيب كويس. فالإعلام لازم يخلي باله من لا ما تقدرش لأنه مش هتقدر تعرف يعني يعني في كلمات بتبقى في اللغة الشعبية أو في اللهجة الشعبية أنت مش ممكن تعرفها إذا كنت أنت خارج ثقافات مختلفة بقى. مثلا أنا بدق لي مثلا حدا وينك، بقول له يلا فشخة وبكون عندك. بالظبط. احنا عندنا دي لا. ايه دي في مصر دلوقتي كمان. انا بحب ان احنا عايزين نرجع بقى نرجع لورا فعلا بقى قربوا لقدام. الله يرضى عليكم. ده ورا ده طلع في بلاوي. طلع في بلاوي. يا توني بعد ما رجعتوش على فكرة، بعد ما وصلتوش. رجعني بقى. بعد ما وصلتوش انت اصلا من حضرتك كان من اول يوم كان نفسك تبقى في الاذاعه وفي الاعلام؟ هل ده كان على طول الحلم؟ لا بصراحة لا، كمان عن طريق الصدفة. يعني برضو أنا مثل ما كنا عم بنقول لا مش حظ، كانت صدفة. كنت أنا قلت لك رياضي وفي إذاعة محلية FM صغيرة كده، كنا نلعب مع بعض. يعني أصحاب الإذاعة دول كانوا كمان هم لاعبين بيلعبوا معنا في الفريق. فقررنا نعمل برنامج رياضي. طيب مين بده يقدم البرنامج الرياضي؟ قلت له أنا بقدم. كان اسمه راديو سبور. اوكي. فصرت أقدم من راديو سبور. في عنا مثل نحن بلبنان بيقول من عمود لعمود بتوصل للشركة. تعرفها هي؟ من عمود لعمود، يعني عمود الكهرباء بيقول لك من عمود لعمود بتوصل لشركة الكهرباء. يعني بتعربش على عمود تفضل ماشي ورا العواميد الكهرباء. لا بس بتنقل من عمود لعمود بتوصل للشركة. هيك صار معي. يعني بلشت في برنامج سبور، رجعنا عملنا برنامج تاني وصلنا للشركة يا أخي. وبعدين شفت البدايات كلها حاجات مش متوقعة. تعالوا نعمل حاجة مع بعض شباب في بعضينا، وبعدين فجأة تلاقي الموضوع كبر ووصل. ومن بعدها وضحكوا علي. طب النهار اللي قلت لهم كان في إذاعة معروفة جدا في لبنان من الإذاعات الأولى اسمها لبنان الحر. كنا قاعدين في جلسة كده، قلت لهم تعرفوا شو، أنا بدي روح أعمل مذيع أخبار بلبنان الحر. الموجودين كلهم ضحكوا علي. يعني وكل ما يشوفوني شو يا مذيع، شو بدك يا نجومية يعني فنان. فما قبلتش بلش إلا من لبنان الحر. ده مانيفستيشن ده اسمه صح. رحت على لبنان الحر تحديدا علشان أكسب التحدي. بلشت من هناك وانتقلت. وبعدين من ساعة لبنان الحر ده بتهيالي لما حضرتك كنت ابتديت تشتغل كمراسل. لا أخبار. ومنها على الإذاعة، على الراديو. منها انتقلت للتلفزيون للLBC. أوكي. ومرأت كمان بصحافة مكتوبة، اشتغلت بجريدة نداء الوطن. أوكي. يعني ما تركت نوع صحافة إلا ما اشتغلت. وكنت دارس إعلام؟ لا. إيه؟ لا أنا ابتديت درست قانون ورجعت نقلت على علوم سياسية. قليل قوي لما تلاقي حد. لا ماليش في الإعلام خالص. مشتغل بس على فكرة هو الخلفية بتاعت القانون والعلوم السياسية دي غالبا فادتك كمان فضيحة. أنا قدمت نقرب بس المايك كده. أوكي. أنا قدمت وقت الفضايح لو سمحت. أنا قدمت على كلية الإعلام وسقطت. ما أخذوني بالامتحان الدخول، مع أني كنت شاغل. هلأ صحيح لبنان بلد الوسايط أوكي، بس الدفعة كلها اللي كانت مقدمة معي ما حدا اشتغل إعلام. الدفعة اللي نجحت اللي دخلوا إعلام ما حدش كمل إعلام. نحن اللي سقطنا 3 كنا
سقطنا في امتحان الدخول، كل واحد راح عمل شيء، واحد عمل تاريخ يمكن، واثنين نحن عملنا حقوق، نحن اللي كملنا إعلام. اللي دخلوا كلية الإعلام ما كملش إعلام. هو كل مرحلة كان فيها كمية عند مخيف. هو تحدي مش عند ليك تحدي مخيف. يمكن تحدي، يمكن تحدي اوديشن ما توافقش عليا هخش. يمكن جهل، ممكن جهل، انه هالقد كنت انا جاهل ومستلشئ في الامور، يعني مش ما عم بفكرش بركز كتير. انه ما نجحت هون بروح لهون، ما نجحت هون بروح لهون. اوكي، هاي لعبة لصالحي. لو انا كنت حدا مثلا من هودي اللي معقدين اني انا ما نجحت بالاعلام، بدي كسر راسي لارجع فوت على الجامعة ولا اعمل اعلام، يمكن كنت فشلت. بس لاني هالقد كنت لا مبالي، يعني اوكي سقطت بالاعلام، رحت عملت حقوق. جهل. كلمة تقيلة أوي. الجهل أدى إلى النجاح. جهل بالمسؤوليات. خلينا نقول انه اوكي فشلت، سقطت بالكلية الاعلام، رحت عملت حقوق. يمكن لو سقطت بكلية الحقوق، ويمكن كنت سقطت، بس ساقب سنتها كانوا لاغين الامتحان الدخول. رح خبرك خبرية كمان تاني. حلوت القعدة، حلوت. تعرف اني انا كل ما نحن عنا شهادات رسمية كتير بلبنان. يعني في عندك شهادة اسمها السيرتيفيكا، يعني هو الخامس ابتدائي. ماشي. ترجع عندك شهادة اسمها البروفي، تمام، يعني المتوسط، الإعدادية. مش عارف الإعدادية عندنا. بيرجع عندك بكالوريا قسم أول، بكالوريا قسم تاني، ترجع بتفوت على الجامعة. تمام. أنا وصلت على السيرتيفيكا، يعني على الخامس ابتدائي لغيوها الشهادة الرسمية أصلا. وصلت على الشهادة المتوسطة لغيوها. يعني إيه لغيوها؟ يعني لغيوها خلاص، ما عاش فيه، ما بقاش فيه شهادة. بيعطوك وثيقة. يعني أنا معي، يعني من الشهادات اللي معي شهادة ولادة رسمية من الدولة. كل شهادة رسمية أوصلها يلغوها. فت على امتحان الدخول بكلية الحقوق، لغيوا الامتحان الدخول. الله. إيه ده؟ والله مستقصدينك بقى. ده الحظ. سبحان الله. بس على فكرة، علشان ما تتفهمش الأمور غلط، أنا بالمرحلة الثانوية صرت شاطر جدا، يعني صرت أطلع تقريبا من الأوائل، لأني رحت أدبي. وأنا بحب الأدب والفلسفة والواحد كنت يعني عن جد. بس بظرف الحرب وبظرف الأمور، كنت كل ما أوصل على شهادة يلغوها، كل ما أوصل على شهادة يلغوها. ده يعني مكتوب لك، مكتوب لك. وبعد كل ده من أنجح الإعلاميين. وتفاجأت إنه نائب رئيس الحكومة، نائب رئيس مجلس النواب الحالي بلبنان، كتب تعليق مرة، سأبت أنا وياه بذات الدفعة، كان عم بيقول إني أنا التغت الشهادة على أيامي، سأبت أنا وياه بذات الدفعة، اثنين يعني اللي كانوا بتلك الفترة كلهم مبدعين. ما شاء الله، كل واحد وصل. هو على فكرة من أنجح السياسيين الحاليين بلبنان، ومن أنجح رجال الأعمال. وبعد كده ومن هنا من ساعة LBC وفضلنا في عالم الإعلام خلاص. يعني أنا اليوم ما بعرف اشتغل شغل تاني غير إعلام، ما بعرف. بروح أعمل بزنس تاني، ما بعرف. بيتهيألي بالمعلومات اللي عندك ممكن تعمل أي حاجة، بيتهيألي يعني لو قررت، يعني لو أنا تحديتك. عندي معلومات عامة ممتازة، لا بسبب البرامج كله تخزن براسي طبعا. بس ما بعرف بزنس، ما بعرف. بس ليه حضرتك القناة دلوقتي ما هو في الآخر ما ده بزنس كبير. حضرتك عمال تقول لا أنا ماليش في البزنس، ماليش في البزنس غير الإعلام، بس يعني قصدي خارج الإعلام ماليش بزنس في الإعلام. بس تدور بزنس إعلامي تقدر يعني إعلام. أنا عم بقول إنه خارج الإعلام ما في. لا بس كريم قصده إنه الورق بتاع الشركة والفلوس اللي داخلة والفلوس اللي طالعة، وهنعمل تسويق كده عشان نكسب كذا. بزنس يعني بزنس. في مدير متخصص في ده. أوكي. أنا بفكر إعلام، يعني أنا كل شيء بفكر فيه الكونتنت. يعني أنا هخلي الناس تشوف القناة إزاي، هقدم للناس أمور واحد. مسؤول مالي في مسؤول مالي، مسؤول إداري في مسؤول إداري، شؤون موظفين في شؤون موظفين، هم بيهتموا بشؤونهم. أنا ما بدخل بشغل المدراء على فكرة. دي من الميزة اللي البعض بياخدها عليك، ولكن أنا بعتبرها إيجابية. أنا لا أتدخل في شغل المدراء الآخرين، يعني لا أفرض رأيي على مدير، بس أتدخل في الكونتنت. يعني أنا الموضوع ده بيتعمل ولا ما بيتعملش، بيطلع على الهواء ولا ما بيطلعش على الهواء، البرنامج ده لازم يتعمل كده مش كده، الفكرة دي لازم تعملوها كده.
انا بتدخل هنا تمام. بس انا اروح الحسابات الماليه والحسابات الاداريه والواحد لا، كل واحد له شغله. عندك اي حاجة عايز تقولها لأي شاب صغير بيتفرج علينا، عايز يبقى اعلامي، عايز يبقى مذيع، عايز يبقى مذيع راديو، يخش بيزنس الاعلام؟ عندك نصيحة كده انت اتحطيت فيها زمان وعايز تقولها له عشان تختصر عليه صحيح. الطريق؟ اعمل حاجه تانية. ما تقرفناش بقى ده اللي معاك. قلته لابني، ده اللي قلته لابني، قلت له لا تقرفنا ولا تقرف حياتك، روح فكر اعمل حاجه تانية. البنات بيعيطوا ورا، فاهم؟ يعني ما تعيشوش الأحلام الوردية دي اللي بتشوفونا فيها. نحن توصلنا للمكان اللي وصلنا له دقنا المر حتى حلي، حتى صار سكر كتر واحد. لا، ودلوقتي ما عادش فيه إعلام خلاص. اللي بيتعمل دلوقتي على السوشيال ميديا إعلام إيه؟ أنت هتروح على الجامعة النهاردة تتعلم وتدرس ومش عارف تيجي تعمل إيه ده؟ لا، ما عادش فيه إعلام خلاص. ما تنتحروش يا بنات، لا بالعكس، ما تنتحروش يا مشاهدين. روحوا تخصصوا الإعلام الحديث، الإعلام اللي ماشي النهاردة. وده موجود بتهيألي. بس انا كنت بسمع الإعلام التقليدي والصحافة هلا هيقوموا علي الأيام يقوموا. طب احنا هنسيب القيامة تقوم هنا يا جماعة، القيامة هنا لو بعد اذنكم. انت عامل اعلام؟ مش على لا. انت عامل اعلام؟ لا انت بتعملوا ايه هنا؟ لا، احنا جايين نتعلم حضرتك يعني. لا بجد بتعملوا ايه هنا؟ بنعلم الشباب من خلال ناس زي معاليك. تعلموا ايه يعني؟ انتوا اذا انتوا مش عاملين اعلام وشغالين وماشيين وانتم متابعين والناس بتشوفكم وانا جاي اعمل مقابلة معكم، ليه؟ لو كان الاعلام لو كان الاعلام هو اللي بيصنع ليه؟ مفهوم يعني بوم صراحة يعني. مايسترو مسيو توني، نورتنا حبيبي. واحنا يعني انت كده علت لنا البودكاست، حطيته في لا بالعكس، انا كمان. يعني انتوا تعلمتوا مني وانا تعلمت منكم، وارجو انك تكون اتبسطت لاني معايا. انا لما اقعد مع جيل شباب لاقط اللعب صح، محترم رسالة الإعلام الصح لو بإعلام حديث، لأنه في ناس تانية استعملت المنبر ده نفسه، استعملته بأمور أساءت للرأي العام، أساءت للإعلام، أساءت للإعلاميين، أساءت لكل حاجة. في ناس تانية استعملت المنبر ده صح وأخذته إلى المكان اللي ماشي النهاردة. يعني دايما بيقول لك أجيال تسلم أجيال، ولو دامت لغيرك ما آلت إليك. يعني لو نحن عاوزين نتمسك بالحاجات ومش هنسيبها، الدنيا مش هتكمل طبعا. فنحن بدنا نوصل لمطرح خلاص ده جيل في وراه جيل جديد، في وراه جيل جديد، فنحن لازم نساعد الجيل اللي بعدينا والجيل اللي بعدينا يساعد الجيل اللي بعده، بس أهم شيء نكون على الطريق السليم. للأسف النهاردة خليني سميه إعلام التواصل الاجتماعي مش بخير، مش بخير. فالمسؤولية عليكم، المسؤولية عليكم أنكم تكونوا قدوة إلى كتار ناس تانيين حابين يجربوا الاكسبيرينس ده، إنه يعملوه صح. أنتوا عم تعملوه أكتر من صح. يعني أنا بهنيكم، وهي دي النصيحة اللي أنا كنت بسأل عليها، وفخور إني أنا معكم. وأستاذ توني عندي رجاء واحد، إن إحنا لما هنيجي دبي هنيجي نروح عندكم المكتب نتفرج على الاستوديوهات. لا غير كده هعمل لك برنامج في القناة. ودي يلا خلاص امشوا يا جماعة، مش محتاجينكم. أنا باخد منكم البودكاست ده بعرضه على المشهد. شفت بقى؟ بس ولعت نبقى كده على شاهد والمشهد. أستاذ باسل من هنا ورايح. كمان على شاهد والمشهد. وأسرة إشهد كلها. الشهود، هنجيب الشهود كلهم. نورتنا. كان لو عارفكم على شاهد كنت طلبت فلوس. هبقى احكي لك. لا تدفعوا مين؟ احكي لك. لا نبقى احكي لك. يا لهوي اسكت يا لساني. كان معكم الأستاذ توني خليفة في البودكاسترز مع باسل الزار وكريم ريحان. وهنا القاهرة فعلا، ومن أحلى الحلقات اللي حصلت في حياتنا. شكرا.